السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يد وجيهان الانصاري. النهاردة هنتعلم مع بعض مفرش سجادة مشاية، هتعمليها بكل المشاريع اللي تحبيها. شكلها جميل جدا وبسيطة، وغرزتها سهلة قوي، وبالخطوات هنقدر نوصل للجمال ده. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهاردة ونقول بسم الله. هنبدأ مع بعض دلوقتي بعدد سلاسل 61، وطبعا علشان يطلع معاكي العدد مظبوط ممكن تزودي عشان لو لخبطتي مبقاش في مشكلة وما تفكيش وتحلي يعني. فاحنا بنشتغل على السلاسل في الغرزة دي وفي الشكل ده، تمام. فهنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. عملت 11، فاضل 60. هعمل 60 غرزة واجيلكم تاني. عملت كده 61 غرزة، تمام. باجي هنا هعمل 2 زيادة احتياطي بس يعني عشان يكون العدد معايا غلط. فبعد 1 2 3 4 5 6، وفي السبعة هنا بدخل اعمل غرزة عمود. هعمل غرزة تانية لان انا هعمل غرزة الصدفة. 2 عمود، بعدين 2 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان، تمام. بعدين بطلع 1 2 3 4، وباخد الخيط وبعد تحت 1 2 3 4، وفي الخمسة هنا بدخل اعمل عمود بلفة، والغرزة اللي وراها اعمل عمود. طبعا اول دور مهم جدا، 2 عمود كده، 3 عشان هو اساس الغرزة بتاعتي. 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود. اي غلطة ايه بتأثر على الاسطر اللي جاي. 6 عمود بلفة، تمام. 6 عواميد، وبعدين باخد 2 غرزة سلسلة، وباخد الخيط على 2 وبسيب غرزة، وبعمل في الغرزة التانية عمود، بعدين 2 سلسلة وبسيب غرزة، وبدخل في الغرزة التانية واعمل عمود. 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود، 6 عمود، تمام. يعني قبل العمود 6 وبعديها 6، تمام. باجي هنا في الخطوة دي وبطلع 1 2 3 4، وهعمل غرزة الصدفة 1 2 3 4، وفي الخمسة هنا هعمل 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود تاني في نفس المكان. وبعدين اهو ده الشكل بتاعي والرسمة بتاعتي لغاية دلوقتي. هعمل 2 سلسلة، باخد الخيط وبعد 3 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل صدفتين، 1 1 2 3، في الرابعة صح. 2 سلسلة، وبدخل هنا وبعمل 2 عمود، 2، تمام. ادي الرسمة. وبعدين بعد 1 هنا انا هعمل بعد ما اعمل غرزة الصدفة 2 بعد كمان 4، 1 2 3 4، والغرز 1 2 3 4، في الخمسة هنا بعمل 6، 1 2 3 4
5 6. بعدين 2 سلسلة واسيب غرزة واعمل عمود بلفتين، يبقى غرزة. بعدين 2 سلسلة، باخد الخيط 1 واسيب عمود، وفي العمود التاني بعمل 6. 1 2 3 4 5 6. اهي الشكل بتاعي. هنكمل انا 4 تاني. 1 2 3 4. باخد الخيط وبعد زي ما عملنا قبل كده، 1 2 3 4، وفي ال5 هنا بعمل عمود، 2 عمود، 2 سلسلة، 1 2 عمود، وبعدين باجي اخد غرزة وبسيب غرزة هنا وادخل في الغرزة التانية واعمل عمود. يبقى احنا عملنا الغرز بتاعتنا صح، وفي 2 زيادة، وقلنا ال2 الزيادة دول لما يكون موجود انا بفك الخيط من هنا، الربطة دي بتاعتي بفكها كده عادي. ممكن نفك الخيط عشان نساوي بس ايه المسافات. بسيب غرزة بفك التانية اهي كده، ولو عايزة تربطي على هنا اربطي، عايزة تفكي واحدة تانية تفكي عادي. تمام. باجي انا الف في الشغل، بس هعمل الاول ايه، هعمل 3 سلاسل. 1 2 3. باخد الخيط وبدخل في جوه الصدفة هنا وبعمل عمود، 2 عمود، و2 سلسلة، و2 عمود في نفس المكان. بعدين 2 سلسلة، وفي سلاسل هنا بعد العلامة. قبل ما اجي اعمل السلاسل العواميد بتاعتي، بدخل في العمود اللي قبل العمود هنا وادخل في السلاسل، بعمل عمود وبشتغل فوق العمود ده عمود هنا كده، 2 كده، 3 كده، 4 كده، 5. باخد 2 سلسلة وباجي في المسافة هنا فوق العمود هنا بعمل 3 سلاسل، وبعمل هنا فوق العمود هنا غرزة حشو. تمام. وبعدين 3 سلاسل، وباجي هنا قبل الغرزة بتاعتي لما ادخل على الغرزة بيبقى في عندي عمودين، بسيب العمودين وادخل في التالت هنا واعمل عمود وامشي على اللي وراه 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، باجي هنا في السلاسل بعمل ايه عمود زيادة بقوا 5. وبعدين بطلع 2 سلسلة وبدخل جوه الصدفة وبعمل عمود، 2 عمود، 2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود. ادي الشكل بتاعي، وادي غرزة العنكبوت اللي انا ماشية بيها والصدفة على الحرف. تمام. بعد ما اعمل الصدفة بعمل غرزة تاني
هنا عندي صدفة في غرزة هنا، وباجي اعمل الصدفة هنا اعملها 1 2 و2 غرزة سلسلة، وفي نفس المكان بعمل 2 تاني، 1 2، وبعدين 2 سلسلة، وباجي في السلاسل هنا في قبل ما ادخل بعمل غرزة. خلصنا وهنبدأ السطر الجديد. تمام، بنطلع السطر ده 4 سلاسل. تمام، 2 3 4، بلف الشغل وبدخل هنا في الغرزة دي وبعمل 2 عمود، غرزة صدفة معايا، وبعدين 2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان. تمام، هنيجي الخطوة اللي وراها. هنا بنبدأ نشتغل السلاسل بتوع العمود بتوعنا زي ما هما، بنطلع 2 سلسلة وبندخل على عمود، فوق كل عمود عمود. تمام، فوق كل عمود عمود اللي هما ال6 عواميد بالشكل ده. تمام، اهي. بعدين بطلع 4 سلاسل، 2 3 4، وباجي بغرزة الحشو هنا وبعمل غرزة حشو تانية فوقيهم، 1 2 3 4، وفي ست عواميد دي بطلع اعمل 6 عواميد تانية. تمام، 1 2 3 4 ناقص عمود ولا متهيألي 5 عواميد، 1 2 3 4 5 عواميد، سوري، هما 5 مش 6. ال6 العمود السطر اللي قبليهم كانوا 6 عواميد، دلوقتي 5. تمام، باجي هنا قبل ما ادخل في غرزة الصدفة بعمل 2 سلسلة وبدخل فيها وبعمل 2 عمود، بعدين 2 سلسلة وادخل تاني اعمل 2 عمود، وبعدين 2 سلسلة وبدخل هنا وبعمل عمود، 2 عمود و2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان. تمام، بدخل على عواميد ب2 عمود، وبدخل هنا بشتغل على كل عمود عمود. تمام، بكرر السطر اللي فات العواميد، وبدخل في كل عمود بعمل عمود. تمام، بالشكل ده. 5 عمود، 2 و3 5، بطلع 4 سلاسل وبدخل غرزة حشو فوق غرزة الحشو، و4 سلاسل، وبرضو باجي اعمل عواميد فوق العواميد. تمام، باجي هنا بشتغل في الغرز دي بالشكل ده، عواميد فوق العواميد، واحنا عملناهم السطر اللي فات 5 والسطر ده 5، ما بزودش. تمام،
اخر جزء في السطر بتاعنا بعمل 2 سلسلة، وبدخل هنا وبعمل 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود بلفة. باخد سلسلة واحدة وباخد الخيط على 2، وفي الغرزة من تحت هنا بس بجيبها من ورا، فبعمل عمود بلفتين. تمام، 2 بالشكل ده. تمام، ادينا خط مستقيم زي ما انتوا شايفين، وادي بداية السطور بتاعتنا اهي. تمام، ادي الخطوة التالتة، 1 2 3، السطر التالت معانا والغرزة بتاعته. تمام، هنكمل والسطر اللي بعديه هنبتدي مع بعض السطر التاني. تمام، هجهز بس الخيط معايا كده عشان اتحكم فيه اكتر. 1 2 3 4 سلاسل، وبطلع اشتغل الغرزة هنا. بحاول ان اضيق على فكرة الغرزة بايدي على قد ما اقدر. 2، انا عايزاها متماسكة شوية عشان تبان اكتر رسمة، والغرزة بتاعتنا الثابتة. تمام، بطلع 1 2 وبسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية. تمام، بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، وانا محتاجة 6، يبقى كمان هعمل 2 عمود في ايه، في السلاسل. 1 2، عملت 1 2 3 4 وانا محتاجة 6، فهعمل 2 في السلاسل. 1 2. تمام، عملنا ال6 بتوعنا بالشكل ده. بطلع 3 سلاسل، 1 2 3، وباجي في السلاسل الناحية التانية هنا وبشتغل 2 عمود. 1 2 في السلاسل، بعدين نكمل 3 4 5 6، وسيبنا واحدة اهي الشكل بتاعنا. تمام، بطلع على غرزة الصدفة ب2 سلسلة. 1 2، بعمل هنا عمود كده، 2 عمود، سلسلتين في نفس المكان، 2 عمود. 1 2. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة، 3 4 5، 5 سلاسل، وباجي هنا على الغرزة بتاعتي الصدفة وبعمل عمود، 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود. وبعدين بشتغل 2 سلسلة وبسيب عمود وبشتغل في العمود التاني، وهكذا بقى اكرر اللي اشتغلته هنا. تمام، امتى؟ لما دخلت من اول الغرزة دي، لما عملت 2 سلسلة ولا وسبت عمود واشتغلت عمود، بعمل الخطوة دي في البداية هنا. تمام، لغاية لما اوصل للاخر هنا، وهقول لكم هنعمل ايه، وهاجيلكم عشان اوريكم الخطوة بتاعت اخر الغرزة وبداية الغرزة الجديدة. جينا لاخر الغرزة وعملنا 2 سلسلة، ودخلنا في الغرزة اللي عندنا هنا، سيبنا غرزة، عملنا 2 عمود، ودخلنا عملنا عمود بلفتين. تمام، بالشكل ده. بطلع الغرز 1 2 3 4 5
6 7. وباجي الف الشغل وبدخل هنا وبعمل عمود، 2 عمود و2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود. هندخل على السلاسل دي هنعمل 3، 1 2 3. باخد الخيط وبسيب غرزة وبدخل في الغرزة اللي وراها العمود، بعمل عمود 2 3 4 5 6 7 8. عملنا 3 في النص هنا، 9 10 11 12 13 عمود بلفة. تمام. وبنسيب ده كمان مش بنعمله زي ما عملنا بالشكل ده. اهي الرسمة بتاعتي. تمام. باجي هنا وبعمل 3 سلاسل، 3، وباجي في الخيط بدخل في الصدفة دي وبعمل عمود، 2 عمود، 2 سلاسل، 2 عمود تاني. بعدين هعمل عدد سلاسل 7، 1 2 3 4 5 6 7. وبدخل في الصدفة التانية وبشتغلها 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود. تمام. هاخد سلاسل 3 وبسيب عمود وادخل في العمود اللي وراه وبشتغل 13 عمود برضو. تمام. ادي الرسمة بتاعتي. تمام كده. هكمل لغاية هنا وهنيجي برضو هقولكوا في الاخر احنا عملنا كام غرزة وازاي نهاية السطر بتاعنا. جينا للاخر هنا واشتغلنا 3 سلاسل 3، وباخد الخيط على 2 وباجي في الغرزة التالتة بس من ورا، وباخد الخيط بالشكل ده وبدخل اعمل الغرزة بتاعتي عمود بلفتين. تمام. اهي. ايه رأيكم بالشكل ده الرسمة بتاعتي؟ هنكمل مع بعض الرسمة والدور اللي جاي.